قلبي ليه؟ تعال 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 تعال، حرقت قلبي ليه؟ ما بهتكم وتعبي وقاعد في الحر هنا علي. ها؟ ليش؟ لا. خليت اللي حقتك سلبتوني اللي عليكم، سلبتوني اللي عليكم، سلبتوني ليش؟ والله ما بقول لك. ليش اللي يقول ليش اللي يقول ليش؟ يعني خلينا لك الاكل في الميكرويف. الميكرويف يعني اللي ياكل ميكرويف. لا وانت تضحك، لا تضحك. خليت اللي ياكل بالميكرويف. اي والله ما قصروا، خلوا لك اكل يا سامي. بس زين خلوا لي شوي ولا هم شفت قلبي بطلوا الجدي ما في شيء. لا ما تلوم ما تلوم، ذول يبي لهم ادب، يبي لهم ادب يا سامي. هذا اول مرة واخر مرة اطبخ لكم خلاص ان شاء الله. تعال بتروح انا اتعشى وياك، ما تعشيت انا. انا ما تعشيت، اول ما تعشيت انا تعشيت.